شنو هي ملحد؟ شنو هي تعصي الله على رايبي ودانون وبتيبانه ومخبع في طواليت وتترقى دوك الملحدين كاملين كمالتهم صفرا؟ علاش؟ اللي كياكل في طواليت شنو بغيتي يكون؟ فقيه ليش الدفله؟ الفقيه ليش؟ الملحدين ديالنا لاباس عليكم بخير. شوف، هو الالحاد شيء غير طبيعي، ولكن باش تجي في رمضان وتمشي لشي قهوة وتخبع في الطواليت وتشد رايبي ومراندينا وتاكلهم ولا طرف الخبز وتاكلو في الطواليت ومخلوع، علاش؟ علاش؟ كاع الناس كلها صايمه الا انت ما بغيت. كما قال الفقيه عندك 11 شهر، 11 شهر. شنو هي 11 شهر؟ 11 شهر عباد الله وانت كتاكل، جيتي نتايا حتى رمضان والزوينه تترقاهم كيعصيو الله على شي حوايج تافهة. شنو هي؟ خبزه عامرة بفرماجه كتعصي عليها الله. راه فوقت الفطور حنا كنلقاو ما ألذ وطاب، راه الشباكيه، هاد التمر، فهمتي، هاد الطاجين. انت في العشية عاصي الله على من؟ على كوميره فيها فرماجه، كوميره وقاصحه، مالك عليها؟ مالك dégueulasse.